والدولة تمشي بالقوانين. الناس هادوك كلاو البلاد ومازالوا طامعين باش ياكلوا. انتهت، c'est fini la récréation. انا ما تنساش ايها المواطن، عمري ما قلت لكش ما كانش دراهم باش نخلصوكم، عمري ما قلت لك باللي اذا قعدنا كيما هاك ما عندناش باش نشروا الماكله. راني نقول لك السكن ما يحبسش، راني زدت لك في الاجور، راني درت لك منحه. نهار اللي درنا المنحة تاع البطالة كارثه، او لطيف لطيف، كارثة اقتصاديه، ودوك كذا ودوك الجزائر تطيح وصندوق النقد الدولي. الجزائر زادت مات باش خص الناس الذاكرة نتاعهم لازمها تكون ذاكره طويله، مش ذاكره نتاع الظرف تاع اسبوع ولا اسبوعين ولا كذا ولا هذه. واين كنا واين اصبحنا. واضح. تفضلي.